شنو السؤال؟ لعل ما في بالوش في الحبس هو. اذا ما في بالوش، انا نقول لك سيد الكريم، اولا نحب من هذا المنبر وحتى نجمل لكم الكلمة مطوله. نعم. نعم، وجه تحية حارة للعايش الزمان في زنزانته، واتضامن معه واسنده ونقول له اصمد وستحصد المبدئية نتاعك وهذه الامر اللي تمر به. وبدون الحملة الانتخابية نتاعهم اليوم، قلت لك علاش غدوه باش نستضيفوا مدير حملته ان شاء الله. وبارك الله فيك، هذا اولا. ثانيا، يعني احنا هو قبل قال الكلام هذايا وقت اللي معاه نبيل القروي ولا غير ذلك، لكن اليوم غير اليوم. اليوم بالنسبة لي هو هذه القضية يا اخي، شوف راهو شيء هبل، يعني ثلاثة اقصاهم، وحتى هذا المترشح اللي هو معناتها جاي من بعيد، ما عندوش معناتها واحد قاعدة شعبية وخلاه معناتها يرسل فيه. اليوم يقول السي عبد الستار المسعود، يقول عنده 35 قضية نهار 19، عنده نهار 19. اي يعني عنده اربع قضايا في نفس اليوم، يعني والله العظيم، يعني وين الذوق، وين العقل، وين كذا؟ على كل هو يتحدى، وعياش الزمال قاعد يربح من حيث اراد المنقلب ان معناتها ان يشحنه. وعايش الزمال ان شاء الله من الزنزانة الى قرطاج، هكا شو نقول. نعم. نكاية في.